السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى اخوات في الدنيا؟ يا رب يكونوا بخير. تعالوا كده النهاردة مع بعض نعمل اكلة يوم الموسم، موسم مولد النبي الشريف عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا يا جماعة في ناس هيقولوا لي بدعة ومش بدعة، احنا تعودنا على الحاجات دي من زمان. موسم مولد النبي وموسم رجب موسم شعبان بنعمل اكلة حلوة فيه نفرح ولادنا. بس انا عشان برضو هي مش محبوبة، انا ما بقتش اعمل الاكله دي في نفس اليوم، بعملها قبل يوم مولد النبي، يا اما قبلها بيوم يا اما بعديها بيوم، بس عشان نفرح اولادنا وكده. وكده كده احنا بنعمل اكل في بيوتنا فعادي يعني. رفعت حله على النار وفيها معلقه كبيره زبده، وحطيت فيها التوابل بتاعتي تاخد تحميصه كده، ورق لوري وحبهان ومستكه وفلفل اسود وشويه رشه جوز تيب صغيره. وعندي لحمه خليت الجزار يقطعها لي كده من الموزه، بتبقى طريه وحلوه. فهنا اللحمه بتاعتي هديها صدمه كده من الجنبين، بعد ما تغير لون هقلبها. اعملوا لحمه بالطريقه دي يا جماعه، وان شاء الله هتشربوا شويه شوربه تدعولي عليهم ان شاء الله يعني. وبغطي عليها لحد ما تاخد لون من الجنب الاولاني، وبعد كده بقلبها على الجنب التاني لحد ما تتشوح كويس. طبعا في المواسم والمناسبات اللي زي دي كان المفروض يبقى بط بقى ومحشي وحاجات من دي، بس احنا الجو حر، المحشي والبط بيبقى عايز الشتاء اكتر. فالحمد لله على كل حال، اللحمه طلعت اهي يا جماعه، يعني الحمد لله في لحمه اصلا يعني. ربنا يرزقنا يا رب ويرزقكم ويرزق الجميع يا رب، ويفرجها على كل الناس، اللهم امين يا رب. وعندي هنا بصلتين صغيرين قطعتهم كده 4 ارباع وحطيتهم مع اللحمه. وفي الوقت ده حطيت ربع كوبايه ميه كده عشان تتشوح مع بعضها، بس كده. وبعدين انا يا بنات مش بحب الشوربه تبقى بيضه خالص من غير طماطم، حتى لو طماطم ب50 جنيه برضو هحط عليها طماطم، ماليش دعوه. لازم الشوربه تبقى حمرا معايا كده شويه يعني، ولا هي حمرا قوي ولا هي بيضه كده خالص يعني. وحطيت معلقه صغيره سكر، السكر بيفتح الانسجه بتاعه اللحمه ويخليها تستوي بسرعه. طبعا انا ما حطيتش لحد دلوقتي ملح خالص، الملح مش بحطه غير قبل ما تستوي، قبل ما تكمل سواها بربع ساعه بحط الملح بتاعي المظبوط. وهنا كنت غالية مية في الكتل، مينفعش ابدا احط مية ساقعة عشان المية الساقعة تخلي اللحمة تجرمز زي ما بيقولوا وما تستويش بسرعة. فكان عندي برضو حتتين عظم كده، الجزار كان عاطيهم لي. العظم بيخلي الشوربة حلوة جدا. وبعد ما بتقرب تغلي كده بشيل الرغاوي والحاجات اللي على الوش ديت. وهنا كنت عايزة اعمل خضار كده عشان احطه مع اللحمة، هو يعتبر شبه ورقة اللحمة كده بس مش قوي يعني. هعمل الخضار دوت واشوف ازاي هعمل مع اللحمة دلوقتي. عندي هنا القشرة بتاعة البطاطس دي فيها كذا جنب كده، كذا نوع تقطيعة يعني معينة، فيها زي مبشرة صغيرة وفيها بتدي التقطيعة اللي هي مشرشرة اللي انتوا شايفينها دي، وبتبقى حلوة في تقطيع المخلل برضو. فهي قلت كده اما ادلعهم النهاردة بقى واخلي الخضار بتاعي شكله حلو. العين بتاكل قبل البق يا جماعة، فالمنظر الحلو بيخلي الواحد نفسه تتفتح على الأكل أساسا. وحاولوا ان انتوا تكتروا من الخضار في أكلكم عشان بيبقى كله فوايد وكده لأولادنا. هو الجزر غالي بصراحة، الربع ب10 جنيه يعني، حاجة بصراحة يعني ربنا يرحمنا. فهو ربع بس اللي كنت جايباه والله، وشلت واحدة منه للسلطة كمان، ما عملتهوش كله. ايه، قطعت الكوسة حلقات كده، والجزر بقطعه حلقات بس ارق من الكوسة لان الجزر بياخد سوا، فعشان يستووا مع بعض قطعته رفيع شوية. وكان عندي هنا كام حبة بطاطس كده برضو قطعتهم، هقطعهم بنفس الطريقة، بس هقطعها كبيرة شوية البطاطس لان البطاطس انتوا عارفين بتستوي بسرعة. والتقطيعة دي بصراحة كانت مخلية المنظر بتاع الخضار شكله حلو قوي. هي القشورة دي في تقشير البطاطس اساسا مش احسن حاجة يعني، مش حلوة. عندي واحدة غيرها لتقشير البطاطس، بس هي حلوة في الحاجات اللي انا بقولكوا عليها دي.
استغفروا يا جماعة وصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ولو في حاجة معينة، أكلة معينة يعني نفسكم فيها أو عايزين تعرفوها، قولولي عليها برضو في الكومنتات. طبعا انتوا ستات بيوت وعلى دماغي من فوق، بس في بنوتات كده صغيرين بيبقوا لسه متجوزين أو لسه أول مرة يدخلوا المطبخ، فيعني يمكن يستفادوا بحاجة مننا ولا كده. وهنا معايا طاسة على النار، نزلت بمعلقة زبدة برضو كبيرة، وكنت مقطعة بصل جوانح كده، هحطه يا دوبك تقلبتين، هعمل كله ني في ني عشان يبقى صحي اكتر. وهحط على طول الخضار بتاعي، مش هستنى يعني. وكان عندي شوية بسلة صغيرين كده في الفريزر، يعني هم دول بس الحبة اليتامى اللي كانوا في الفريزر موجودين لسه باقيين يعني، قلت احطهم مع الخضار بتاعي النهاردة. وكان معايا فلفل اسود وملح وشوية مرق دجاج بودرة، وبقلب كده. والبطاطس مش هحطها دلوقتي، شوية بعد ما تاخد غلوتين كده هضيف البطاطس. وحطيت شوية شوربة من بتاعة اللحمة عشان تاخد وتدي كده مع بعضها وتاخد من طعم اللحمة، وهغطي عليها. وبعد ما بتغلي شوية كده بحط البطاطس بتاعتي عشان في الوقت ده بقى يستوي كلهم مع بعض. وكنت مقطعة طماطم كده وفلفل اخضر منهم قرن واحد سبايسي عشان يدي الطعم للاكل شوية. وهنا بقى كنت هعمل الرز المعمر بقى بطريقتي، شوفوه يا جماعة هيعجبكم ان شاء الله. هو العيار بتاع الرز عامة بيبقى في الطواجن دي، المفروض تخلي نص الطاجن كده رز وهو لسه ما اتغسلش، بس انا بحب ازوده شوية عشان انا بحب الطاجن يبقى الرز فيه قابب كده لفوق، بيبقى شكله حلو. وكمان عشان يكفي الرز ده ما بيقعدش اساسا وبيتاكل، بيحبوه قوي. غسلت الرز وحطيته كده في الطواجن بقى زي ما انتوا شايفين كده. وكنت حاطه اللبن على النار يغلي عشان ما ياخدش وقت معايا في الفرن. وحطيت نص معلقه ملح كبيره في كل طاجن. وكان عندي قشطه بتاعت وش اللبن، حطيتها كده ودعكتها مع الرز مع الملح. وكنت مولعه الفرن بتاعي قبل الموضوع ده ب10 دقايق من فوق ومن تحت، مولعه الشوايه مع الفرن. واللبن طبعا كان سخن جدا، فمش هياخد وقت معايا ان شاء الله في الفرن يعني. وانا مش بحب احط السمنه في اول الرز كده ولا الزبده، بعد ما بيتشرب بحط السمنه، بحس ان هي بتديله طعم اكتر. وكده كان الخضار بتاعي خلص معايا اهو، واللحمه كانت خلاص فاضلها حاجات بسيطه على السوا. هحطهم مع بعض عشان يكملوا سوا في الفرن ان شاء الله في الطواجن دي اللي انتوا شايفينها دي. قلت بقى اما ادلعهم كده النهارده بقى واعمل لهم كل واحد الطاجن بتاعه لوحده. حطيت قسمت اللحمه بتاعتي على طبعا حسب افراد الاسره، وحطيت لكل واحد الطاجن بتاعه مع الخضار واللحمه بتاعته. هما بيحبوا كده قوي، بيبقى جميل بصراحه ولسه سخن كده والطواجن اساسا الفخار عامه بتدي طعم حلو قوي للاكل. انا ساعات بعمل الرز المعمر ده في صينيه بيبقى حلو برضو، بس في الطواجن الفخار بيبقى احلى بصراحه. وكانت الريحه جميله جدا بصراحه ما شاء الله يعني. هو كان خلاص الكوسه تعتبر مستويه واللحمه يعني ياخدوا غلوه بس كده مع بعض وياخدوا كده لون من على الوش. والرز في الوقت ده كان لسه في الفرن برضو. اه كده طلعت الرز بقى كان خلاص اتشرب، بس بجيب معلقه كده وبظهر المعلقه بقعد انغز فيه كده اشوفه ايه استوى ولا لسه. بحس بالمعلقه اساسا وانا بحطها كده في الرز اذا كان استوى ولا لا. كان لسه شويه باين ان هو مخرز معايا. فحطيت على كل طاجن كده معلقتين من الزبده، انا بستعمل زبده بقري عشان تبقى خفيفه على المعده. وحطيت على كل طاجن كده ايه معلقتين ميه ودخلته الفرن تاني عشان يكمل سوا. بياخد بس ما فيش 10 دقايق، بيحمر اكتر كمان من على الوش وبيستوي خالص يعني. الزبدة والمعلقتين المية بيسويه خالص.
وهنا هقطع معاكم السلطة، يعني جايبالكم كل حاجة النهاردة بالتفصيل يا جماعة. في ناس بتحب تشوف الفيديوهات اللي هي فيها كل حاجة تقطيع كل حاجة بالتفصيل كده، وانا من ضمن الناس دي. اهو طبق السلطة بتاعنا اللي ما نقدرش اصلا نستغنى عنه. طبعا الخضرة غالية والطماطم غالية وكل حاجة غالية، بس هنعمل ايه؟ الحاجات دي مفيدة جدا لصحتنا ولصحة اولادنا، وبالذات طبق السلطة. خلاص انا اتعودتهم على كده اصلا، لازم سلطة جنب الاكل، ولو مفيش سلطة يبقى خيار او اي خضار، جرجير او خس او كده. وانا بحب اشكل السلطة بصراحة، اخلي فيها الوان كتير كده. شايفين الالوان حلوة ازاي؟ ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وبقطع باقي الخضار بتاعي كده بالشكل ده. انا مسرعه والله يا جماعه الفيديو عشان ما تقولوش عليا ممله، والفيديو يبقى طويل عليكم. واللي وصل معايا لحد هنا يا ريت ما ينساش اللايك والكومنت الجميل اللي زيه، والاشتراك في القناه لو مش مشتركين. يا ريت تدعموني يا جماعه، انتوا بتنسوا اللايكات مش عارفه ليه. يعني خلوني كده احس ان انا تعبي في التصوير كده ما بيروحش على الفاضي، وعيلتنا تكبر بيكم ان شاء الله. وبشرت الجزرية بتاعتي كده، حطيتها على السلطة. ساعات لو في بنجر كمان، البنجر الأحمر ده بحطه على السلطة، بتبقى الألوان تحفة. وكل الحاجات دي مفيدة جدا. وخلاص خلاص الأكل طلع من الفرن كده، والرز ما شاء الله نسيت أصور لكم الرز من جوه، طعمه مفلفل وجميل جدا، والريحة كانت ما شاء الله. وبألف هنا وشفا على قلبكم. شايفين المخلل اللي أنا كنت عاملاه معاكم؟ لسه لونه زي ما هو جميل ازاي. يا رب الفيديو يكون عجبكم. مع السلامة.